اهلا وسهلا ومرحبا، يمسيكم بالخير والعافية ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا ربي اللي يتفرج في الفيديو هذا، ان شاء الله اللي يتفرج على هذه ربي يرزقه بوحده كيما هذه. اروح لي يا حبيبي، اعطيني رقم الهاتف، اعطيني رقم الهاتف. 077 077 84 84 54 54 67 67. Essence gaz، R 21 essence gaz، لاباس به. موتور واش؟ الموتور ما قال لكم الموتور زين والباطا زينة ولا suspension واش ولا غشوش؟ suspension شوش. هاي numéro ها زين، دقادق ثابت لاباس، تقول راهم لاباس. ايه essence gaz. ما فيها. هاي تبيع وتبدل ولا تبيع؟ لا لقيت تبديله حاجة خير منها نبدل. قال لكم اذا لقيت ما حاجة ما خير منها نبدل. هذه عيطوا عليها، راها في عين وسارة ولاية الجلفه، ترحب بكم. خريده زينة تفرح بها، تفرح بها نسيبتك. هاي هذا ندخل داخل يا خويا، الربح تلقاها زينة ان شاء الله. لا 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 حافظ الصار 207، عطاونا 77 مليون وعطاونا 75 مليون وعطاونا 76. زعما هذه راه مش في نهار واحد، كل نهار وكيفاه. بيع فيها وشني؟ شحال تبيع فيها؟ 500 600. وهذه تاعك ولا كش من هذا؟ تاعي 600,000. هذه راه يبيع فيها الشيخ، قال لكم راني ها اعطيني رقم الهاتف تاعك. لا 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 لا، ال numéro التليفون باي يعيطوا لك عليها. لا لا. 0 06 06 65 65 73 73 55 55 25 25. numéro ك ياك؟ إيه. رحمة على ابويا. إيه. هاي عيطوا عليها، هذه راهي عندنا في عين وسارة وتمشي زين كذا. يا ودي على راك. ربي يحفظك ان شاء الله. خيرات ربي الله يبارك. خريده زينة صح. روح روح لي يا الطيوط هذا، تعمل هذا الطيوط. هذه عطاونا 35 مليون فيها موتور سيلو. هذه عطاونا 46 مليون وزينة. هذه 65 مليون ياك، عطاولو 65 مليون essence gaz. هاي l'annonce دو l'annonce ولا هذيك نساعدكم فيها. 65 مليون. ال peinture فيها voilà complet 405. يا الاخضر 405 شحال هذه؟ هيا راك بريقل صح، ربي يسهل. هذه شحال عطاكم فيها؟ قلت لي 65 مليون. ايه هذه 30، دور لها دور وراه دور 30 مليون. هذه 30 مليون. صح. ما تقلقوش، الهدوء الهدوء الهدوء. 55 عطاو. هذه عطاو 55 مليون، وهذه 42 عطاو 42 مليون. البيع ب 42. هذه 25. جيتا 25 مليون. هذه عطاو 39. اصبر، هذه شحال قلت لي؟ عطاو 39. هذه 25 مليون وفيها موتور زين وصلاة النبي. اللي حداها راه وينه 15 مليون. هذه ها هي وينه عطاونا 39 مليون. هاي روح. هذه 42. والالطو بعتوهاش؟ لا لا 42 بيع. هذه 42 مليون بيع تاعها. فيها N neuf simple salon cuir. هاي زيت ها روح. الطو عطاو 44 مليون. واش تشوف خريطة؟ يمشي رايح. ايه ديما العشية تكون ناقصه يا جماعة، اللي يحوس يجي بكر صباح صباح يجي صباح. والجمعة ما نخدموش. والجمعة ما باينة معروفة. عطاو 54. ايه 5 ملايين. عطاو 23 مش بعيد. 35. هذه 35 مليون صافي مقرطس. وغاز. وهذه 40 بيع. هذه 40 مليون البيع تاعها. 22 مليون بيع. هذه 22 مليون البيع. الايسيزي واش درت فيها؟ هذيك طريق مول الفول. هذه عطاو 45 مليون. هذه موتور الله يبارك essence. هذه essence moteur يدور شعره. 25 محات ايه 25 مليون برك. هذه نوض لك الموتور ما تسمعوش كي عود نايض. اليوم 29. هذه اليوم عطاو 29، البيع 34 مليون. عزيزي هذه 25 مليون البيع. عزيزي المشاهد خلاص هذه نعرفوه. وهذا ايه هاي هذا الخريدات اللي عندنا. رابحين اكيد كاع. السلام عليكم.